هذه باه لحقت، هذه شافت الويل، شافت كما شافوا المجاهدين. كي شافوا المجاهدين اللي ما كلا ما شرب ما كذا، عانات كما هما ولا اكثر. على كل حال والحمد لله، والله ينصر كاع الجزائريين. الحمد لله. والجزائر راك تعرفهم باللي خيمة عنيف، هذو كل ما عندهمش النيف ما تشوفهمش يدوروا هنا بك، ما همش يهضروا. عندها الوحيد ونلعب هذا ما. والشعب تاع القرية، ونشكروا الشعب تاع القرية، ونشكروا الجزائر، ونشكروا الشعب الجزائري، نشكروا المجاهدين. ان شاء الله والحمد لله متواصلين في المتابعة تاعها، متواصلين فوق الحد. وحنا وين وحنا رانا ماناش متواصلين كيما الشعب تاع القرية، رانا معاها كيما الشعب الجزائري في الجزائر، في وهران، في قسنطينه، في كل بلاصة، في القريات، في الدواوين، ومقصد راسها على بالك راهي زايدة تيارت، ولاية تيارت، الجدود عين سيدي علي، ولاية الاغواط، من بينو هلال. جبد الكتاب تاع بينو هلال، هذه راه من الاصل تاع بينو هلال.